قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم لسه له 3 شهور ويموت، فبيقابل حبيبته وبينقذها من جوازها المزيف علشان يدوروا على عيلته الحقيقية. فيا ترى يرجعوا لبعض ولا ترجع لجوزها؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الشاب الوسيم ده، واللي بيكون نايم وبيقول في انه يموت حاليا علشان هو تخيل كل ليلة الموت، وكان طول حياته بيحاول يموت عشان حياته بائسة جدا. وبيقول في ان بعد ما جرب ده فهو عاوز يعيش، وبيلاقي البنت دي بتجري عليه واللي اسمها جيمي، بس بيغمى عليه في النهاية. فبنروح لقصة حياتها جو اللي بيكون بيحاول يعيش، بس انا بيكون صاحبه رايح ليه اصلا وبيتكلم على ابوه، وبيوصل بس بيلاقي يونغ رايحة وبتكون عايز توصل لجو بأي طريقة عشان الإيجار، وإنها عايزاه يمشي بما إن المنطقة تتطور ولازم هي اللي تمشيه، وعايزاه يروح وينام عندها لو هو ما عندوش أي مكان يروح فيه، وده بيعجب بيه طبعا. ولما بتمشي بيروح يطلع وبيكون متخفي منها وبيقول عليها في انها اكيد حد مقرب منه علشان تهتم بيه للدرجة دي. وبيكون حزين عشان جو مش عارف هو من عيلة ايه، علشان نشأ هو من غير اب ولا ام والكل بيعايره، وبيفكروا يعملوا ايه عشان يكسبوا المال، واللي بيكونوا بيدوروا على الاشخاص المفقودين. وبيكون يو بيشتغل على حسب ما جو بيعرفه، وبيخليه يكتب انهم ما عادوش يقبلوا قضايا الاشخاص المفقودين. فهنا يو بيكون اشتغل وبيقبل قضايا الاشخاص المفقودين، وبياخد مال كتير على ده وبيتصدم. فبيجي الجو رسايل وبيكون مش طايق حد اصلا، لغايه ما بيعرفوا في انه بلاش يتجاهلوا كده. ومن هنا بتيجي البنت دي والاشخاص دول اللي بتكون عندها نفوذ كبير وبتهدده بالموت، بس هو بيكون مش همه اي حاجه، وده علشان هو مش عاوز يقبل بحاجه هو مش عايزها خالص. وعلشان كده بتعرفه في انه يخطفها في زفافها وبتصدمه. واللي بنعرفه ان البنت دي اسمها ينغ اساسا، وبيقرر يوافق على عرضها ده، بس كل شويه يو بيكون رافضه يعمل ده عشان ده مصيبه كبيره وصعب تحصل. فبنروح للبنت الجميله دي واللي اسمها جيمي، اللي بتكون بتختار خاتم الزفاف علشان تتجوز بنت ورثة مجموعه شركات الاغذيه، وعيلته مش حابينها اصلا، بس قال لهم انها حامل عشان توافق، وبتكون موجوده في قسم الحوامل وبتحاول تتكيف معاهم. فبنروح ليو وهو لسه مش عاوز جو يخطفها او يعمل لها اي حاجه من دي. فنروح لرجاله العصابات دول اللي بيوصلوا الزفاف لزميلهم تشيلسونغ، وانه جه عشان يحضر الزفاف بتاعه، واللي بتكون هتتجوز منه هي يانغ، اللي المفروض ان جو هو اللي يخطفها زي ما اتفقت معاه. في المقابل بيروح ياخد المال الكتير منهم مقابل اللي يعملوه. بس الزفاف بيبدأ في الوقت ده وسط وجود اشخاص كتيره وبيغنوا وبيفرحوا بشكل كبير، بس العروسه بتكون مستنيه الخطف اللي هيحصل ليها، واللي بيكون رايح مع مساعدها علشان يحضروا على الخطف، والكل مستني اللي هيحصل. وسط ما سينغ بيقول لها كلام كويس وانه بيحبها جدا بما انه فرد من العصابه، وبتكون بتمثل في انها فرحانه، بس بيكون جو يوم حطوش خطه الاختطاف اصلا، وبيتصرفوا بتلقائيه، واللي هو بيجي بالدرجه بتاعته دي وبيروح يقرب عليهم. والسيونغ مش عارفه وبيقول انه بلاش يتجوز عشان هو بيحب وبيمثل في انهم الوان بقى وكده، وبيروح يضربه يخليه يغمى عليه. وبيكون الكل فاكر في ان ده تمثيل اصلا، بس بياخد يانغ وبيروح يجري من كل العصابه دول عشان يهرب بيها قبل ما تتدبس معاه، وبيضرب فيهم وهما بيحاولوا يمسكوه عشان هو بيعيش كل يوم عشان المتعه ومش بيخاف من اي حاجه تانية. وبالفعل بيكون واخد يانغ اللي فرحانه باللي حصل وشايفه في انه مجنون وعايزاه يروح معاها علشان هو مجنون جدا، بس هو سايق ريوته بتروح وبيكون مش قادر يركز، وبيروح يفتكر وقت ما حاول يروح ورا امه وابوه، وبيكونوا سابوه بيعرفوا في انهم مش اهله اصلا وبلاش يروح وراهم، وده العقده اللي عنده من صغره في انه مش عارف من عيلته الحقيقيه، وبيفضل يبكي كتير. وده هو في المشفى وقتها بعد الحادث اللي عمله، ويو بيروح يطمن عليه كمان، وبيعرفوا ان ينغ اتعالجت وراحت المطار وسافرت. فجو بيروح الدكتور وبيعرفه في انه لسه بيشوف الاشكال المختلفه اللي بتظهر فجاه، وبيقول في ان الاوعيه اللي في دماغه ده هتنفجر في يوم اكيد. في حين ان جيمي بتكون كشفت عند دكتورة نسا، هو بتعرفه في انها مش هتخلف خالص، وده بيخليها خايفه جدا. والدكتوره بتروح تعالجها بس بتعرف انها عايزه جنين يكون في بطنها في خلال 8 اسابيع. في حين ان حياه جو هتكون هتنتهي قريب، وان الحاله اللي عنده وراثه ومش عارف، هو طالما مش عارف اهله ليه يورث منهم المرض كده، وانه هيموت قريب جدا. في المقابل الدكتوره بتزعق ليها علشان هي تحمل ازاي قريب، وان الزفاف بعد 3 ايام وبتصدمها، فبتمشي وسط الاطفال دول وهي حزينه. في حين ان جو بيكون في قاعه الجنازات وبيرفض يرد على يو، وفجاه بيشوف جيمي وهي ماشيه وبيقرر يروح ويتابعها في المكان اللي رايحه له، وبتروح تبكي بشكل كبير اكنها بتبكي على حد ميت، بس ده عشان تخرج اللي جواها. وفجاه حبيبها يونغ بيرن عليها
وبتكون مش عارفة تعمل ايه، وجو بيقرب عشان يسمعها اكتر، وبتجيلها الست دي عشان تبكي معاها، وبتكون بتزعق في جوزها علشان يخلفوا كمان واحدة، وواحدة بتكون عايزة تخلف، وواحدة مخلفة مزرعة عيال، وبتبكي على كثرة الخلفة اللي جيمي بتكون عايزاها تديها طفل، وبتفكر في انها بتهزر، وبتاخد ابنها بالعافية علشان هي عايزة طفل بأي طريقة، وبتمشي وبتسيبها تبكي عشان ازاي الكل يخلف ما عدا هي، وبتخلي الكل يركز معاها، فبتكون ماشية في المطر، وجو بيديها مظلة بيمشي من غير ما تعرفه، بس هو بيتعب من دماغه، وبتخيل زمان هما مع بعض وبيتعصبوا على بعض وبيرفض يكونوا سوا، كانوا زمان مع بعض ومرتبطين، بس سابوا بعض هما الاتنين. فسيونغ بيشوف في ان ماله كله اختفى، وان ده حصل وقت الزفاف، وبيتعصب على مساعدينه علشان عاوز يلاقي الشخص اللي خطفها، واللي بيعرف انها هربت منه رغم انه بيحبها. فجي بيروح لبونغ البيت وبيقرر يشرب معاها، وبتكون بتحبه وبيعرفها في انها بلاش تلمس راسه عشان هينفجر، وبرغم كده مش بتعبره، وعاوز يعرف هي ليه بتهتم بيه كده علشان هو وحيد والكل بيبعد عنه، وبيفتكر كلام جايمي والدكتور، وبيكون مش مصدق اللي حصل قدامه. فبنروح لبوم رئيسة شركات الأغذية في كوريا، اللي بتروح تعلم جايمي الطعام، وبتكون مش طايقاها ومش عايزاها اصلا عشان هي يتيمة، رغم ان جايمي بتحلم ان يكون عندها عيلة كويسة. فجو بيفتكر المدير التنفيذي اللي قال له ان ابوه، وبيسخر وبيتضايق، وبيكون مزاجه وحش، وبيقرر يروح يشوفه ويعرف حياته، ويبطل الشغل ده ويلحق قبل الموت، في حين ان الخدم بيعرفوا جايمي ان بوم هتهتم بابنها علشان هو الورث الوحيد الجديد، وده بيخلي مي حزينة ومش عارفة تعمل ايه، وبتتخيل ان بوم راحت وكشفتها، وبتكون كل ده حلم، وبتفكر في الهروب من غير ما حد يعرف، وبتروح بتحاول الهروب من البيت، بس في شخص بيشوفها، فبيعدي اليوم، وبتروح تتزوق بملابس خاصة بالزفاف، وبتكون مبسوطة، بس الفرخة دي بتروح تجري ومش بيعرفوا يمسكوها، فبتكون بتحضر نفسها مبسوطة، بس جو بيجيلها وبتتصدم منه، وبيكون جاشن ياخدها وتهرب بما انها عايزة ده، وبيصدمها جدا. فالعريس يونغ بيوصل، وجو بيعرفها في انها توافق بما انها مش هتخلف، ودي جريمة، علشان عاوز يساعدها وتروح معاه، وده على وصول يونغ ليهم، وبيتصدموا من بعض كتير. فجو بيبدأ يشرح ان كان في زوجين، الراجل اتصاب بسرطان وقرر يجمد السائل المنوي، وشفى وخلف، وفرحوا كتير سوا، بس عرفوا بعد كده ان ده مش ابنهم، واتصدموا، وبيكون بيحكي للستات الحوامل ومش عارفين في ان ده قصته، وبيعرفهم في ان الطفل اتولد بالغلط هو ده، وبيروح يخوفهم، وخصوصا الدكتور، وعاوز يعرف مين هو ابوه، واللي الدكتور رافض يعرفه هو مين، وبيشبهه بالطعام وبيخليه يضحك، بس جو بيهدده في انه هيموت كمان 3 شهور، فمش هيموت لوحده، وده بيخليه يديله معلومات بالفعل. فبياخدها وبيروح وهو فرحان، وده الفرح اللي بوم بتتم بكل حاجة، وجايمين اللي بترفض تهرب معاه، وبيحاول يأثر عليها علشان هي مش حامل ولا تحمل، ويونغ بيجوا بيعرفوه في انهم زي الاخوات عشان كده في نفس الميتم، وبيتكلم على انه معجب بكل حاجة في جيمي، واللي بتكون مش عايزاهم يتكلموا سوا، وبتمشي معاه على طول، وعاوزاه يمشي، بس يونغ بيروح يجري لهم على طول، وبيحضنه وبيعرفه في انه يهتم بجيمي على طول حياته علشان هو حبها بجد، وبتروح تعرف جو ان يونغ بيحبها جدا ومش هيتخلى عنها خالص، وده علشان مختلف عنه ومش عايزه تشوفه، وبتمشي، بس بيروح يخطفها على طول، والخادمه بتشوف ده، فبيكون ماشي وهي مغمى عليها، بس في عاصفه بتيجي بتلغي كل حاجه، وهي بيفضل يرن عليه ومضروب كده ومش بيرد، فكل العيله بيروح يلوموا بوم اللي بتروح تسكتهم على طول، وبتعرفهم في انها اللي ماسكاهم، وخلت العيله تزدهر وبتمشي، وامه بتروح له وبتكون عايزاه يهدى، وهي هتهتم بكل حاجه، بس بيلاقوا في انها اتخطفت فعلا. فانا بيكون جو بيحاول يلاقي ابوه بيدور عليه، بس بيشوف ان جيمي بتهرب منه، في حين ان سيونغ بيخلي يو يقول على مكان جو بدل ما يموت، وبالفعل بتكون مي بتهرب منه جدا، وبتروح تتقلي في النبات ده ومش عايزاه علشان هو افسد حياتها في كل مره بيظهر فيها، وبتجيب كل اللوم عليه، وبيحاول يهديها وهي بتبكي كتير كده، فبتفتكر وقت ما كانت هتهرب هيونغ بيجي، وبتنسل في انها كانت متوتره، وبتحضنه، وبتلاقي انه بيهتم بيها وبراحتها على طول، وبيحبها فعلا علشان هي لو هربت هيفضل وراها، وبتشكره عشان هو بيحبها فعلا، وحست ان بقى لها عيله بعد اوقات كتيره، وعاوز يخلف منها كتير، وبيتبسطوا وهي بتبكي جدا، وبيروحوا يمشوا، وبتتكلم مع انهم رايحين نمان علشان يلاقي شخص، وانه قفل الوكاله علشان ما عادش بيستحمل كل حاجه ممله، وبتفكر في مراسلة يونغ بس بيوقفها علشان مش هتعرف تقول الحقيقة واللي عرفها منها وقت ما كانت في قاعة الجنازة وبتبكي، علشان هي ما كانتش هتكون أم كويسة بالفعل، فبتروح الحمام وبتفكر في الهروب، بس بيكون كاشفها بما انهم كانوا مع بعض 3 سنين، وبيمشي على طول وبيضحك عليها، في حين ان هيونغ بيفتكر اللي حصل وعاوز يمشي، بس بوم بتيجي وبتوقفه وهو مرعوب كده، وبتقرر تدخله،
وتدور على الغرباء اللي جم في الحفلة وناوية تنتقم من جو بما انه سرق حفيدها. فلما بيوصلوا بتروح تزعق عشان حد ينقذها بما انها مخطوفة، وبتلاقي ان مفيش حد عشان الحفلة، فبتروح تختار ملابس وبتاخد فون صاحبة المكان وبتكون عايزة تفتكر الرقم بالظبط لغاية ما بترن وبتيجي تبعت. جو بيكون عاوزها تخلص، ولما بتخلص بتغير ملابسها وبيكون عارف ان معاه الفون وبيرجعه وبيمشوا، وبيفضل سايق لفترة كبيرة علشان يوصل تحت متابعة من جيمي اللي عايز ترجع. بس يونغ بيكون بيدور على فونه وبيلاقي مكالمات من صاحبة الهاتف وبيعرف باللي حصل وعايزاه يدور عليها ويكون معاها، وبيقرر يمشي من غير رأي أمه حتى، وبيكون شايف إن جو هو اللي خطفها أصلا. فبيوصلوا المطعم ده وعاوزة تتعاون معاه علشان يسيبها، وبيروح المطعم ده وبيروح يضحك على الراجل ده وبيمثل إنهم متجوزين وهي حامل بس مش منه، وبيفضل يحكي عن زوجة ابنه اللي حامل وبياخد شعره منه علشان يشوف هو أبوه ولا لأ. فبيخلص وبيمثل ان مارو ضاع وقرر يبات هنا النهارده، فبيناموا سوا وبيفكرها بزمان بس هي بتكون مش طايقاه خالص. فبيعدي الوقت وبتفكر في انها تقوم وتهرب، بس بتلاقي انه بيعاني وهو نايم وبيقول انها بلاش تمشي وبترجاها، وعشان كده بتقرب عليه وبتطمنه وبيفوق والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك واشتراك في قناه تفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.